طلعهم للدار. ما تجريش من مورايا، اصبر. ما تجريش من مورايا، اصبر. السلام عليكم البنات، مرحبا بكم في فيديو جديد. ان شاء الله تكونوا بخير ومهنين وصحيين يا ربي. نبداو الفيديو تاعنا بالصلاة والسلام على خير الانام سيدنا محمد عليه افضل الصلاة والسلام. مرحبا بكم في قناتي الجديدة. الهنا كما راكم تشوفوا البنات، خليت لكم البداية تاع الفيديو باش هذاك التشرشيق وكامل ديروا courage. لهنايا جيت نوري لكم يعني بعد ما نقيت الحالة وكامل، جيت نوري لكم هذا الصالون تاعي، يعني بدلته. اللي كانوا متبعيني من قبل كنت دايرتها في الكراج، مالا هذه كي درنا لها الدار deux sols وكاع رديت الصالون تاعي لهنايا. هي normalement 4 تاع التفريشات، انا نديرها غير 3 على حسابه ال chambre قداش. وال tapis راني نحياته، parce que هذه شغل ما نجمعش فيها بزاف، ما لا قلت ال tapis غير يدير لي l'humidité ولا يتغبر لي، ما لا رفدته. وشفتوا هذيك هي الدخلة تاع الباب. انا عندي زوج حواش، عندي الحوش هذا وعاود لهنا نهود بالدرجات كما راكم تشوفوا، ونعاود نتلاقى الحوش الزوج. شوفوا الحوش الزوج، شوفوا كي تنقى وكاع، جاتني كيما الحوايج تاع بكري. دوك شوفوا هادوك الباقي تاع الورد، دوك العام اللي فات كاع عمرتهم وما صدقليش هذاك الورد فيهم. دوك نعاود نولي نقلب هذاك التراب وندير ورد. دوك نشري هادوك اللي من عند اللي يبيعوا les gobelets، هادوك نشري من عندهم ونعاود نولي نغرس واحد اخرين ان شاء الله. دوك ان شاء الله هذاك الحوش يا ربي غير قدرنا ويعطينا الوقت ويعطينا الصحة، يعني نعدل هذاك الحوش ان شاء الله. لهنا هذاك الحجاب كنت دايراته parce que تيفليلس دخلت لي لهنا للكراج. انا لو كان جا الكراج خاوي معليش، mais الله غالب، يعني والله لا حتى بناو هكا واحد شوية تاع العش طيرته لهم، على خاطرش انا درك انا هاد الكراج دايرة فيه الفراش تاعي، دايرة سلعتي نخدم تما، دايرة بيرو. هذا لهنا كنت دايرة تاع صالون، من بعد كي عدلنا هذاك اللي من هنا خليتها. شوفوا انا دايرة لهنايا الفراش تاعي، دايرة تما سلعتي، السما ما نقدش نخليها تبني لي تما. سماني عارفه انا دوك خليتهم غير شوية، تعرفوا والله لا لقيت الحالة، بالك شفتوا في البداية تاع la vidéo لقيت الحالة شفتوا معمرينها لي زق، بلا ما نهضروا على الزق اللي في الحيطان وكامل. هذاك ال porte-manteau كان مهرس تاني، بقاو يطلعوا فوقه ويزقوا لي. نحسن العون، لو كان جاو في الحوش والله ما نديها، بصح تما في الاخر ما قديتش. وهذه هي الدار، يعني الدخلة تاع الدار الداخل. عندي زوج تيق، يعني كيما برا، يعني كيما دار زعما هكا برا، هذا الباب تاع الزنقة وتجي داخله. المهم عندي زوج تيوق هذوك تما، واحدة تاع الكوزينة وواحدة تاع ال chambre. عندي من هذه ال chambre وهذا اللي هنايا عندي الكوزينة. الكوزينة كي ندخل في الكوزينة هذا يعني عاود دخله واحدة اخرى تاع ال salle de bain. عندي لهنايا salle de bain دايرة فيه الماشينه، دايرة فيه اللي هي صوالح تاع nettoyage، تحت دايرة فيه cosmétiques تاعي، هذاك الطواليت وهذا دوش منه. يعني ال salle de bain عندي لداخل. ومنا عندي الكوزينة. دوك نولي ندور لكم التليفون وتشوفوا يعني الكوزينة. عاود لهنايا من ندور الكوزينة لهنايا كنت تقاويت انا وراسيم، هذا ولدي الكبير، وكنت مجمعاه نخدم، يعني كنت جبت ال PC شوية خدمت به، وعاود راه عندي هذاك الصويك راني نخدم فيه. لهنا كنت غسلت، كنا فطرنا هذا الوقت، كنت غسلت الماعن وكاع، تما راه مع داك قاعدين هكا يعني. ومنا يعني عاود عندي اطلالة يعني للحوش. هذه هي الطاقة تاع الكوزينة. شوفوا الحال كيفاش راه داير، راه مغبر. وهذاك الجبل يعني ما تحت سكان، يعني en face ليا كاين السكن، كاين شحال من ساكن. برك ان حنايا شغل جايين عاليين واللي en face لينا جايين حانين. هذه هي كوزينتي المتواضعة، كوزينتي الصغيرة. ان شاء الله ربي يرزقنا ونقدروا نبنوا الفوقه ما قلت لكم، ربي يقدرنا ان شاء الله ونبنيو الفوقه هكا ونوسعوا على عماراتنا. وهذه هي الاطلاله يعني عندي من الباب تاع الدخلة. هذوك الوريدات بارك غير هذوك اللي عاشوا لي، يعني هذوك هما اللي صدقوا لي. هذا مكان اللي حنايا كنت كومونديت مسمن، يعني هذه كومونداو عليها ناس داري في السبع تاع ولدي الزاوج عمران. وما لا انا وليت كومونديت عليها المرة اللي فاتت في ال vacances، راكم شايفين كنت تروحي ال vacances في داركم وكاع. ما قدرتش ندي، انا داري ندي يعني نخدم في الدار لهنايا وندي معايا كاش حاجة ولا ما لا ما قدرتش ديت معايا المسمن. وهذه اللي هنايا عاود ليت، يعني هذه المرة عاود ليت كومونديت عليها. قلت نديرها في ال congélateur، ما تحسيش يجي عندي ضيف على غفلة ولا نلقى، الله غالب ما نقدرش درك ندير. راه عندي التربية وني عارفه بلي لو كان نعجن عجينه يا ربي نديرها، الخبز وما رانيش نديره. اما لا كنت نكوموندي كيما هكا، نتقهوى انايا، وطبعا ندس شوية هكا en cas يجي عندي ضيف على غفلة ولا يعني ما نحمر وجهي، غير كاش ما نزيد هكا حاجة خفيفة معاه وصاي. الحبة تخدمها ب6000 كبيرة للناس يعني اللي يسكنوا في المنطقة اللي نسكن فيها انايا، بالك يبغوا يكومونديو ما يعرفوش ولا انا هذه كوموندي عليها والله ما نعرفها زعما وين يعني ال exact وين جاية بصح. شوفوا هي جاية من هي من جهة الجامع، يعني الجامع الوسطاني، يعني اللي يعرفوني عارفين باللي الجامع اللي الوسطاني وين جاي. هذه هي من تما. والله المراة ما نعرف اسمها كيفاش، انا غير لوستي ونعتها.